اهلا بكم من جديد. Donc لحقنا la partie 6 تاع TP تاعنا تاع RIEC. هنا قالك modifier le menu en deux. Deuxième question: pour utiliser les classes navbar de Bootstrap, copier un exemple de menu de site Bootstrap. OK, رانا في Bootstrap, راح نروحو لهنا نديرو navbar, نختار الاول هذا. OK, نختار un navbar donné مثلا. OK, هذا عنده recherche, ماشي هذا. OK, هذا ما bon, واحد كيما هذا راح نديرو copier. Voilà, بصح اولا لازم نديرو la suppression تاع ال CSS تاعنا. OK, لازم نديرو la suppression تاع ال CSS تاعنا اللي درناه في ال navbar تاعنا الاصلي. OK, نديرو suppression تاع هذا, نروحو للمينو تاعنا. OK, هنا راح نديرو اللصق تاع هذا. اول حاجه لازم يكون عندنا class name. OK, اول حاجه لازم يكون عندنا class name. هنا class name, هنا تانيك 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 تانيك, هنا تانيك. Bon, ما نحتاجوش كاع هادوما الحوايج. OK, تسمى راح ما نحتاجوش كاع هادوما les a, راح نخلي a واحد برك. OK, voilà, هنا class name, هنا class name. OK, bon, اول حاجه لازم ندير class name تاع ال link هذا. Voilà, حتى هنا راح نديرها هنا في ال link. OK, voilà, ensuite راح نسوبريمي تاني هذا, بلاصة هذا راح نجيب هذا كامل, contrôle X, نديرها هنا. راح ندير suppression تاع هذا وندير ندخل document en forme. OK, هكذا. Bon, ما كاينش des styles, راح نشوف واش كاين في ال app تاعنا. Voilà, كاين هكذا. هنا class, هنا c'est class name. Voilà, راح يظهر لك هكذا. OK, راح يظهر لك ال navbar هكذا. OK, ما مش تغلط, هنا نسيت le C هذاك. Voilà. OK, بصح navbar هكذا شويه برك. انا حبيت ندير la couleur هذيك تاع ال dark هادي, لازم نزيد les deux classes هادوما. Les deux classes هادوما راح نديروهم في بلاصه ال light هذاك. OK, راح نحيو ال light هذا. Voilà, هكذا. Voilà. Bon, ال navbar هذا واش نسموه بلاصة تاعنا مثلا. OK, voilà. OK, donc navbar animaux oiseaux aliments. Voilà. OK, voilà, درنا ال navbar تاعنا, je pense ساهل. OK, راح باك نجيبو un navbar donné في هذاك, نلصقوه هنا. ال class name, ال class لازم نديرو class name. OK, انا نسيت هنا مثلا في ال row هذا, في ال div هذا ما لازمش يكون class, لازم يكون class name. OK, تانيك في ال colonne نسيت تانيك ما درتش هنا class name. راح تلقاو نتوما class, اذا لقيتو class لازم ديرو class name. OK, je pense دوكا خلاص, حتى اذا درت انا class ولا نسيت ندير class نتوما راح ديروها مباشره class name. OK, voilà. Voilà, هذا واش كاين. المنيو راح نخليوه كيما كاين وراح نديروه هنا, راح يدير la génération تاع ال navbar تاعنا normal. تسمى voilà, ال navbar تاعنا CSS ما على باليش اذا responsive, mais je pense pas. Voilà, je pense pas يظهر هذا, mais voilà, ما درناش. علاش ما درتونا؟ علاش؟ خاطر ما درناش اولا ما درناش l'inclusion تاع bootstrap.min.js. OK, donc ال JavaScript ما يمشيش. اذا حبيت يمشي ال JavaScript تاعك هنا لازم تروح ل index.js, لازم دير include تاع bootstrap /dist/js/bootstrap.min.js. OK, voilà. Mais حنا bon ما يهمناش الجهاز، ما يهمناش la responsivité، يهمنا بيك نفهمو ال principe تاع React، OK، ماشي ال principe تاع Bootstrap. Voilà، هذا واش كاين في ال navbar تاعنا. تسمى في الفيديو القادم ولا غدوة ان شاء الله راح نديرو la partie 7، راح نديرو la partie 7 et voilà، راح نخلصو من TP هذا. واش نقول لكم في النهاية؟ سلام.